بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم مع حلقة جديدة من برنامج ببساطة. النهارده هنتكلم عن إن الإنسان هو مخلوق ربنا سبحانه وتعالى خلقه ما بين الملائكة وما بين الحيوانات. فالملائكة كلنا عارفين يعني مسيرين وعندهم يعني عقول بلا شهوة، ما عندهمش شهوة، فبالتالي ما بيغلطوش. الحيوان بني آدم عنده يعني الحيوان مخلوق عنده شهوة بلا عقل. فالإنسان عنده شهوات وعنده عقل. فلما الإنسان بيفقد السيطرة على شهواته، سلطة، مال، جنس، أي غلط، يشرب مخدرات، عنده شهوة. الشهوة دي لو غلبت عقله بيبقى عامل زي الحيوانات، عقله ده بيضيع وابتدي يغلط. ولو تحكم في شهوته بقوة، ودي بتبين قوة البني آدم عن التاني في إن يقدر يتحكم في نفسه، يتحكم في لسانه، يتحكم في عواطفه، ويتحكم في شهوته، اللي هي الشجرة اللي قصة آدم وضحت. كل بني آدم له شجرة، لو كل منها بيهلك، ولو حفظ الحق سبحانه وتعالى أو اتقى الله عز وجل فيها وما كلهاش وتحكم في شهوته ممكن يرتقي لدرجة الملائكة. طبعا مفيش حد زي الملائكة، مفيش حد معصوم، لكن على الأقل بيوصل لدرجة كبيرة جدا من الصلاح، إنه يوصل لدرجة الملائكة، إنه يكون إنسان عنده عقل يستطيع التحكم في شهوته وبالتالي يرتقي للمرتبة دي. فيا ريت إن إحنا نتعلم الموضوع ده ونحاول نجاهد نفسنا إن إحنا نوصل للتحكم في شهوتك. الأول خالص تعرفها، وبعدين تبتدي تعرف إزاي أتحكم فيها. طب إزاي أتحكم في شهوتي؟ أولا أقرب من ربنا سبحانه وتعالى وأكثر من الطاعات، لأن القرب من الله عز وجل بيديك القوة للتحكم على شهواتك يعني. والحاجة التانية إن أنا أبعد عن الأماكن والأشخاص والأشياء اللي بتخليني تفكرني بالشهوة دي وبتخلي الشهوة دي تغلبني. لو قدرت إن أنا أبعد عن المؤثرات دي إن شاء الله أقدر أمسك نفسي. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك رب وأتوب إليك. السلام عليكم.